السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد. الجزء الجديد شنو قلنا؟ الجزء الجديد نحيدو التليفون حسن باش نشدو الخط. فقلنا نعم سيدي في الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة مطور الويب. في الجزء السابق كنا شفنا بأنه شفنا الكوكيز. في الجزء هذا قلنا بأن غادي نشوفو السيسيون. فشنو هي السيسيون حتى هي بحال الكوكي، فتا هما يعني دي فاريابل اللي كتكون يعني كتستوكا عندك كيف شفنا في الكوكي، يعني شفنا كتستوكا هنايا. فالسيسيون كتستوكا حتى هي هنايا، يعني كتكون هنايا السيسيون فين هادي هنايا في اللوكال هوست، كيكون هنايا السيسيون اللي عندك. فحتى هي فاريابل اللي حتى هي يعني كتاخد واحد الفاريابل واحد القيمه وكتستوكا في الاخر في النافيغاتور ديالك. غير هي الفرق بينها وبين السيسيون، فهي السيسيون كتبقى حتى لداك التاريخ اللي هو محدد عاد كتسوبريما، بينما السيسيون فقط الا جيتي سديتي النافيغاتور ديالك فهي كتمشي يعني في البلاصه كتسوبريما. فهذا هو الفرق بينها وبين الاخر، بين يعني الكوكي. فباش نديماري واحد السيسيون باش نخدمو ضروري ما خصني ندير سيسيون ستارت. الا ما درتش سيسيون ستارت يعني عكس الكوكي، فالا ما درتش سيسيون ستارت فما يمكنش نخدم بالسيسيون، فما نخدم بها فقط الا درت السيسيون ستارت. فكنديماري السيسيون ومن بعد عاد الا بغيت نزيد شي حاجه في السيسيون فكنخدم بهاد السوبر جلوبال اللي شفنا من قبل. كنقول كنعطي القيمه، يعني كنعطي الكلي فهي كتكون على شكل اراي. كنعطي الكلي وكنعطي القيمه ديالها. فمثلا هنايا عندي النيم، نقدر نجي لهنا ونزيد عاوتاني شي حاجه اخرى مثلا الايج ونعطيوها هنا مثلا 23 ولا شي حاجه بحال هكذا. فدابا هنا عندي السيسيون ديالي فيها النيم وفيها الايج. الا جينا درنا اكتواليزي فإلا جيت لهنايا فما عندي والو هنايا، ما يمكنش. فهذا اللوكال ستوريج، هذا هو السيسيون ستوريج. فإلا جيت فاش توكا ما كيعرفش عندي والو هنايا، معرفتش علاش بالضبط. فهذا فحتى هي كاينه هنايا، يعني واش تافيشات في الكوكيز فما عرفتش علاش ما افيش هنا في الكوكيز. هي كاينه السيسيون. المهم ما عندنا غرض، هي السيسيون راه كاينه. فإلا بغينا نافيشيو حنايا النيم نعم سيدي غادي نقولو ايكو هكذا، نقولو بهاد الطريقه هادي سيسيون نيم. فإلا بغينا نافيشيو النيم فغادي يعطينا الصمادي. جينا درنا اكتواليزي غيعطينا الصمادي. ممكن ايضا نجي نبدل، مثلا عطيت تما السيسيون سميت الصمادي، نقدر نعاود نرجع نبدل القيمه ديالها ندير امين. الا جينا درنا ايكو سيسيون وعطينا فاشنو هنا نسيت واحد سينجل كوت. فإلا جينا عطينا السيسيون وعطينا شنو نيم فغيعطينا اخر قيمه اللي زدنا في النيم اللي هي امين، ما غاديش يعطينا الصمادي. فإلا درنا اكتواليزي غادي يعطينا كيف قلنا امين. فهذا بالنسبه يعني لافيشاج ديال القيم ولا موديفيكاسيون. فمثلا الا بغينا حنا نافيشيو يعني السيسيون باكملها، يعني كاع داكشي اللي عندي في السيسيون، فإلا درت ايكو سيسيون فغادي يعطيني واحد الايرور. علاش ايرور؟ حيت كيقولك array to string conversion، فما يمكنش نتايا تافيشي بايكو واحد الاراي، حيت الاراي كيكون فيها اكثر من قيمه. الا بغيتي تافيشي فخصك تافيشي برنت ار. برنت ار هي اللي كتافيشي لنا القيم اللي كاينين في الراي. فإلا جينا درنا اكتواليزي فغيعطيني الراي فيها الكلي اللي هو نيم فيه امين وكاين ايج وفيها 23. نفس الشيء الا بغينا نافيشيو بفار دامب حتى هي كدير نفس الشيء. فإلا جينا درنا اكتواليزي كيعطينا بهاد الطريقه على شكل اوبجيكت اللي فيه الراي. كاين عاوتاني الا بغينا نحيدو شي قيمه من يعني
من الاخر يعني من السيسيون. فكنقول سيسيون ان سيت كنعطي الكلي اللي بغيت انا نحيد. مثلا الا بغينا نحيدو النيم، الا جينا عاودنا درنا سيسيون هنايا حيدنا النيم وبغينا نافيشيو النيم، فغنجي ندير اكتواليزي. فدابا افيشالي، ولكن الا درت اكتوال شنو هادي اكسبكت 0. راني انا غلطان. فالسيسيون ان سيت يعني كنسد بها كنحيد كاع لي فاريابل اللي عندي في السيسيون. فإلا جينا درنا اكتواليزي، فدابا غيقول لي undefined index name. علاش؟ حيت كاع السيسيون لي فاريابل اللي عندي في السيسيون تسوبريماو. اذا كاينه فونكسيون واحده اخرى اللي كدير نفس الشيء اللي هي ديستروي. فممكن اننا نجيو هنا غير نكومونطيو هادي نديرو اكتواليزي، فغيعطيني دابا امين حيت السيسيون راه عندي فيها امين. فإلا جيت ورديت عاوتاني سيسيون ديستروي وجيت درت اكتواليزي، عاود درت اكتواليزي، الله ينعس الشيطان سيسيون ديستروي. فعلاش ما تسبريماتش؟ فنورمالمون خصو يسبريمي السيسيون، معرفتش علاش ديستروي السيسيون، معرفتش علاش. هادي هي سيسيون ديستروي كتسبريمي السيسيون، علاش ما سبريماش؟ فمعرفتش علاش هادي ما خدمتش. فهي نورمالمون تقدر تجي لهنا المانيوال دير سيسيون ديستروي. فانا هادشي علاش قلتلك انا في داك الفيديو السابق، قلت بان هاد فهي سيسيون ديستروي ديتروي اون سيسيون، يعني كتمسح السيسيون كامله. فانا غادي تلقى دي زيكزومبل. فمثلا عندي هنايا سيسيون ستارت، سيسيون زدت فيها الراي، هنايا كنزيد الكوكي كنعطي السيسيون. المهم كنزيد في الكوكي سيسيون. الا درت فينالمون اون ديتروي لا سيسيون، الا درنا سيسيون ديستروي. فإلا جينا عين بلاتي نديروها هنايا، واخا انا كيبان لي بان التغيير ما غادي يعطي حتى شي نتيجه، فما عرفتش علاش. نبدا كدير اكتواليزي، معرفتش راني غلط في شي حاجه ولا شنو، والله ما فهمت. المهم سيسيون ديستروي كتسبريمي بحالها بحال سيسيون ان سيت، فما عرفتش علاش ما خدمتش. فكلشي دابا هاد انا كنقول لك الدروس ديال المبتدئين كيكون فيهم بزاف ديال الصداع. فانت دابا حتى هاد السيسيون، فانت حتى هاد السيسيون ان سيت ما بغاتش تخدم، سيسيون نيم ما بغاتش تخدم، حتى هاد السيسيون ان سيت. فواخا درناها قبيله وخدمت، فدابا عاد خدمت، ولكن حيت درناها لتحت ما خدمتش. فما عرفتش علاش داك سيسيون ديستروي. anyway المهم سيسيون ديستروي كنسبريميو بها سيسيون. واحد الدبانه عرفتي دايره لي الضجيج كنجبر نشدها ندفنها. فهذا ما كان يعني في السيسيون. فمازال غادي نشوفو السيسيون في داك البروجي النهائي اللي غادي نديرو، فهو اللي غادي نشوفو فيه لي سيسيون. غادي نشوفو فيه ايضا، غادي نشوفو كيفاش نتعاملو مع الكسميتو، مع يعني نشوفو كيفاش غادي نوصلو يعني اللوجين واللوج اوت، يعني السيستم ديال الكونيكسيون. غادي داك الساعه نخدمو بالسيسيون. فدابا هادو يعني باش تاخد فكره وصافي. فغادي نوقف هنا ونشوف الجزء